دونك نكملوا على بركه الله. دونك كما قلت لكم اللي بغى الكره يلقاه في لاباج اللي هي بين ساينس. ما تنساوش ديروا ابوني كما ديما كما كنقولها. وكما قلت لكم هادشي باش كيشجعنا باش نكملوا في الكور ونزيدوا في لي كور بيان سور. اوكي دونك كما عرفنا هاد لي غولاسيون هادو قلت لكم خصهم يتحفظوا. سيرتو الاولى اللي هي الجي كاري. دونك نعاود ندير غير واحد البيتي واحد البارونتيز. دونك هي هذيك النيت. دونك كما قلت لكم جي كاري و جي زد كوميت. دونك يمكن لي نقول الا زدت عليها اش دونك يمكن لي نقول بان فورم انيكوك ماشي كومبلي مي نقدر نقول فورم انيكوك. شنو معنات فورم انيكوك؟ دونك هي il existe un système de base complet ولا un système de vecteurs propres commun ديال جي كاري و جي زد. وشنو سميت هاد لي فيكتور بروبر؟ نورمالمون غادي الا لقيتو في كل كود انترميديات تلقاو هاد النوطاسيون ك جي ام اللي نعتبروها حنايا غير هي جي ام. علاش كيزيدو هادكا؟ حيت هاد لونسوم كيما قلت لكم ماشي كومبلي. يعني باش تلقاها كومبلي خصك تزيد عليها مثلا لاميلتونيان كنعرفوا بان لاميلتونيان كيكوميتي مع الجي كاري كيكوميتي مع الجي زد. دونك باش نكومبليتي هادي خصني نزيد اش كنعطيو هذيك لانديس كا ديالو. بوتي جي هي لانديس ديال هادي و بوتي ام هي لانديس ديال هادي. نورمال خصني ندير كا جي ام. اوكي مي حنا كنعتبروا اغلبيه كنعتبروا غير جي كاري و جي زد فورم انيكوك. دونك ما كنحتاجوش نديرو هذيك كا. اوكي دونك هادشي ديجا هضرت عليه. قلت لكم كديروا هاد اللعيبه هادي باش غير ميمو تكنيك تحطوا الفيكتور ديالكم هنايا كديروا اللعيبه تويشيه هنايا فالور ميزور هنا لوبيراتور بيان سور. اوكي دونك هنا كما قلت لكم عندنا جي كاري ولا نحيدو هذه التاليه نحيدو هكا. دونك هنا عندك جي كاري وهنايا عندك جي زد. هنا عندك الفيكتور جي ام. نورمالمون نحيد هذه حيت عندي دو فيكتور دو فالور بروبر. دونك كيما قلت لكم هادشي غير الاخر زياده وصافي باش زيدت غير باش تحفظوا هادشي وصافي. جي كاري كتعطيني لا فالور جي بلس 1 اش بار او كاري و جي زد كتعطيني لا فالور بروبر اللي هي ام اش بار. اوكي وخلاص بينا بان شنو بينا عاوتاني لي بروبريتي. بينا بان جي بلس على كا جي ام او لا جي ام هادي مالها حتى هادي راه فيكتور بروبر. جي بلس و جي موان سون دي فيكتور بروبر ديال جي كاري و جي زد ديمونطريت عليها. دونك هادي هي الديمونستراسيون ديمونستريت عليها. شنو بينا عاوتاني بينا الكوميتاتور ديال جي زد مع جي بلس و جي موان هي اش بار جي بلس و جي موان. وبينا عاوتاني الحاجه الثالثه بان جي او كاري كتكوميتي مع جي بلس و جي موان يعني الكوميتاتور ديالهم كيساوي صفر. اوكي دونك دابا ندوزو السبيكتر ديال جي كاري و جي زد ونشوفو شنو هي لا ريغل دو سيليكسيون د ام. حيت هاد ام كتخدع لواحد القاعده حنا نجبدوها. دونك كنبداو بالتيوريم نيميرو 1 اللي كتقول لي الا كانت عندي جي ام ان فيكتور بروبر نون نول ديال جي كاري و جي زد جي ام ساتيسفون او بروبريتي سويفون. البروبريتي الاولى هي ام ديما كتكون محصوره ما بين جي و موان جي. اوكي دونك الا كانت ام ايتيغال جي جي بلس على جي كتكون كتساوي زيرو. هي التالي الصندوق. مثلا بغيت نعرف لي فيكتور. دونك لي فيكتور دونك هي لا ريغل الاولى هي هادي ام. هادو راه كيتحطوا في لي زيكزيرسيس يعني خصك تكون فاهم هادشي باش تجاوب عليه. ام محصوره ما بين جي و موان جي. يعني الا بغيت نعرف لي فيكتور ديالي الا كانت ام كتساوي جي يعني هي التاليه. يعني شنو هي الفيكتور جي ام؟ غتكون هي جي ياك حيت هذا هو الانديس ديال ام. الا كانت ام ايتيغال جي دونك شنو كاين تحتها؟ كاينه ام ايتيغال جي موان 1 وانا غادي. وشنو هي اول فيكتور او اخر فيكتور؟ هي ناقص جي. اوكي دونك شنو قلنا؟ قلت لكم بان الفيكتور جي بلس شنو كيعطيني اولا لوبيراتور جي بلس هو اللي كيطلع ليا من ايشيل لايشيل. كنطلع بالجي بلس.
اوكي، وكنهبط من الاخر من اشيل لاشيل بجي موان. اوكي، دونك الا سولتك هاد السؤال قلت لك الا طبقتي جي بلس على جي يعني اخر فيكتور، واش كاين شي فيكتور من فوق جي ما كايناش، يعني هادي بحال اللعبه ديال لوبيراتور انيلاسيون، دونك كتكون كتساوي زيرو حيت ما كايناش. ولا قلت لك طبقتي جي موان على جي موان جي، شنو تكون حتى هي تكون تساوي زيرو، حيت الا طبقتي جي موان على هادي ما كاين والو من تحت منها، دونك كنقول كتساوي زيرو. دونك هادو هما لي بروبريتي. اوكي، دونك شحال عندي من فيكتور جي ام، دونك شحال عندي من فيكتور جي ام، غتكون عندي 2 جي بلس 1 فيكتور ديال جي ام اللي خصني نقلب عليها. اوكي متفاهمين علاش؟ حيت ام كتفاريي من موان جي حتى جي، يعني ام شحال عندها فالور، ام كتفاريي من جي يعني عندي 2 جي بلس 1 فالور دو ام. دونك غتكون عندي خلاص هذا فيكس، هذا راه كيكون فيكس. اوكي عقلوا على هذا راه فيكس، ام اللي كتفاريي من موان جي حتى جي. c'est m différent de g, donc g plus est un vecteur non nul de le carré de la norme هي هادي. نفس اللعيبه بالنسبه للاخر، نفس اللعيبه بالنسبه لهادي. الا كانت ام تيكال ا موان جي موان غتكون كتساوي زيرو، ام ديفيرون دو موان جي موان على جي ام est un vecteur non nul. اسمحوا لي. دونك كتكون عندي هاد اللعبه هادي، هذا حنا نشوفوا كي داروها ديمونستراسيون. دونك جي بلس على جي ام غنبداو بنحسبوا بالموديل ديال جي بلس على جي ام او كاري. كنعرفوا بان الموديل دونك كما كتعرفوا فين هي عندي غنبدا بالجي بلس جي ام او كاري. شنو هي هادي؟ هادي قلت لكم هي جي بلس جي ام، يعني بحال ندير زد ايطوال زد هي جي هكا جي بلس جي ام. شنو كتعرفوا على هاد اللعيبه هادي؟ قلت لكم بان الا كانت عندكم مثلا في سي بلس شنو هي هذه هي البرا وكندير بلس، يعني هذا نقلبها بعدا الفيكتور تولي لي هي جي ام. وشنو هي جي بلس بلس؟ هي جي موان، ما تنساوهاش. وهنا تبقى لي جي بلس جي ام. نتمنى تكون هادشي راه باينه الدراري. دونك خصني دابا نحسب جي موان في جي بلس، ديجا حسبتها. دونك جي موان في جي بلس راه ديجا حسبتها هنا، عندها علاقه بالجي كاري. نطلعو جي موان في جي بلس جي موان في جي بلس ماشي هنايا، هنا ها هي جي موان في جي بلس هي جي كاري موان جي زد كاري موان اش بار جي زد. دونك هي جي كاري موان جي زد كاري موان اش بار جي زد جي ام. دونك هنا شنو يمكن لي ندير؟ يمكن لي ندخل هادي بوحدها ناقص هذا هي كندير لكم باش تفهموا، اما من بعد مابقاش ندير هاد لي زيتاب هكا وندخل كل حاجه بوحدها. من بعد نبقى نقول لكم شنو هي جي كاري على جي ام هي جي بلس اش بار وكاري تحطها تخرجها، شنو هي جي زد لاكسيون ديال جي زد على جي ام هي ام اش بار وتخرجها، وهكذا دواليك موان موان اش بار جي ام جي ام جي زد جي ام. شنو هي جي كاري على جي ام هي جي بلس 1 اش بار او كاري، تبقى لك جي ام ناقص شنو هي جي زد كاري على هادي. كنعرفوا بان جي زد هي ام اش بار، دونك جي زد كاري هي ام اش بار او كاري، غتبقى لي جي ام ناقص اش بار. وشنو هي جي زد على جي ام هي ام اش بار، دونك كتجيني ام اش بار كاري تا هنايا جي ام. دونك هادشي كامل كيساوي واحد كتساوي واحد الحيط نورمي. دونك كتبقى ليهم فان كونط هادي كتساوي هي واحد الاش بار او كاري نعمل بها جي بلس 1 ناقص ام او كاري ناقص ام اللي يمكن لي نعمل بهاديك ام تجيني اش بار او كاري جي بلس 1 ناقص ام موان 1. دونك شنو هي هذه؟ قلنا جي بلس ولا جي موان؟ هذه جي بلس او كاري، دونك هذه هي جي بلس او كاري. نورمالمون هنا كاين واحد البلس هنايا. دونك شنو هما لي فالور بروبر؟ شنو هي جي بلس على جي ام؟ غادي تكون هي الغاسين
هي الغاسين. هذه هي الاشبار. غاسين ديال جي بلس ان ناقص ام بلس ان، ولكن الفيكتور غادي تبدل، ما تبقاش هي جي ام، تولي هي جي ام بلس ان. كيطلع ليا هاد الانديس هذا كيطلعوا ليا بواحد. نفس القضيه تلقاوها بالجي موان على جي ام، هي اشبار غاسين جي بلس ان ناقص ام، مي في هاد الحلقه تكون ام ناقص واحد جي، ولكن هاد الانديس هذا غادي يهبطوا ليا بواحد، تجينا ام ناقص واحد. دونك هادشي فاش نطبقوا على هاد لي زيكزامبل، مثلا نعطيكم الجي مثلا هي واحد ولا جوج ولا ثلاثه، هذيك الساعه تبان لكم شنو هاد الكتاب اللي كندير دابا. اوكي دونك هادشي اللي بينا. comme les deux membres sont strictement positifs, on nul on en déduit que هادي g ناقص m في g زائد m زائد واحد تكون بوزيتيف. دونك هاد لو تيرم هذا اللي بينا هنايا اللي لقينا هنايا، كنعرفوا بان الموديل ديال شي حاجه او كاري، هذا الموديل هذا او كاري، هذا الموديل هذا او كاري، شي حاجه بوزيتيف، يعني خص هادشي اللي هنايا خصو يكون حتى هو بوزيتيف. اوكي دونك هذه هي لا كونديسيون الاولى. من هنا غادي نجبد لا غولاسيون. دونك ام، دونك انا بينت بان ام خصها تكون باش يكون هذاك بوزيتيف خص ام تكون محصوره بين جي وناقص جي ناقص واحد. نفس القضيه بالنسبه للجي مو، غادي نطيح في هاد لا غولاسيون. كنعرفوا بان هذا او كاري بوزيتيف، دونك حتى هادشي خصو يكون بوزيتيف. اوكي دونك باش يكون هادشي بوزيتيف خص ام تكون محصوره ما بين ناقص جي وما بين جي بلس ان. دونك هنا كتبان لكم باش يكون البرودوي ديال هذا بوزيتيف خص هذا يكون بوزيتيف وهذا خصو يكون بوزيتيف. غديروا الطابل ديال اللعيبه، دونك طابل جدول الاشاره، وغادي تلقاو هاد لا غولاسيون هادي سهله. دونك باش تكون هاد جوج لي كونديسيون محقين خص ام تكون محصوره ما بين ناقص جي وجي، بحال اللي قلتي لانترسيكسيون ديال جوج ديال لي زانترفال. دونك فين كيتشاركوا خص ام تكون من ناقص جي حتى جي باش يكون هاد جوج لي كونديسيون محقين. اوكي دونك on obtient هذه لا ريغل سيليكسيون ديال ام. كما قلت لكم الا كانت ام تيغال جي دونك كترجعوا تعوضوها هنايا، دونك كتعوضوا هنا ب ام تيغال جي، دونك كتجيك جي ناقص جي هي زيرو، دونك كتجيك جي بلس على جي هي زيرو. دونك ملي انا جاتني جي على جي بلس على جي كتكون كتساوي زيرو، حيت انا راني في التالي ديال السلم ما عندي والو من الفوق، دونك خصني اوتوماتيكمون امبوزي عليه تكون كتساوي زيرو. اوكي ونفس جي بلس على جي ام الا كانت ام تخالف جي كتطبق العلاقه، كدير هي جي ناقص ام جي بلس ام بلس ان. ولا كانت ام ناقص جي كنعرفوا بان ام الا كانت ام كتساوي ناقص جي نكون في التالي ديال السلم، دونك ما كاين حتى شي حاجه من تحت السلم، دونك جي مو على هذه كتكون كتساوي زيرو، جي مو على جي ناقص جي كتكون كتساوي زيرو. ولا كانت ام ديفيرون دو جي تكون نخرجوا هذه العلاقه، هذه هي اللي بينا قبيله. règle de sélection sur G. Il existe un vecteur propre Gm commun à G carré Gz avec les valeurs propres Gg plus 1 et h bar, alors G est nécessairement un nombre entier ou demi-entier. Donc, à dire la règle de sélection positive à bêta. Ok? Donc, à dire la règle de sélection de G. G ديما كيكون و M كتكون نفس لا ناتور ديال G. مثلا إلا قالك في التمرين G est égal à واحد حتى M تكون entier. إلا قالك G est égal à un demi يعني demi entier حتى M تكون حتى هي demi entier. Ok? متفقين على هذه. G étant fixé, M ne peut prendre que l'une des valeurs des deux G plus 1 valeurs suivantes. Donc, كما قلت لكم G كتكون فيكس مي M كتفاريي من ناقص G حتى G. اوكي دونك الا خديت مثال، دونك في المثال كيقول لك مثلا سوا واحد البارتيكول دو موسينيتيك جي ايكال مثلا 3 دومي. الا قال لك جبد لي شنو هما لي فيكتور بوسيبل، كنعرفوا بان ام كتفاريي ما بين موان 3 دومي حتى ل 3 دومي، يعني موان 3 دومي بلس 1 شحال هي غنحسبوها بعدا باش ما نفوتوهاش. دونك غتجيني موان 3 بلس 2 هي موان 1 دومي، عاوتاني موان 1 دومي بلس 1 هي بلس 1 دومي، 1 دومي بلس 1 هي 3 دومي. دونك غنوصل للتالي. دونك لي فيكتور بوسيبل هما 3 دومي، يعني جي هذا خلاص هو فيكس، 3 دومي ها الفيكتور الاولى، 3 دومي 1 دومي ها الفيكتور الثانيه، 3 دومي موان 1 دومي، 3 دومي موان 3 دومي هي هذيك،
دونك شنو كتلاحظوا عندي 4 لي فيكتور. دونك كما قلت لكم خص تكون عندي 2 جي بلس 1 فيكتور. شحال هي جي هي 3 دومي، دونك كتجيك 2 3 2 بلس 1، دونك 3 بلس 1 هي 4. دونك خص يكون عندك 4 فيكتور اللي هي لا ديمونسيون ديال ليسباس اللي تخدم فيه، هي ديمونسيون 4. اوكي دونك هادو هما لي فيكتور جي ام بوسيبل. دونك كما قلت هكا كنجبد لي فيكتور. بيان سور الا بغيتي جي او كاري على مثلا شي فيكتور جي ام مثلا 3 دومي، 3 دومي شنو قلنا كدير العلاقه؟ كدير اش بار او كاري جي بلس 1 3 دومي، 3 دومي بلس 1 وكتضربها نصف 3 دومي. دونك هذه هي لا فالور بروبر اسوسيي لهاد الفيكتور بروبر. بغيتي مثلا جي او كاري على 3 دومي موان 3 دومي، كتبقى العلاقه اش بار او كاري موان 3 دومي موان 3 دومي بلس 1 3 دومي موان 3 دومي. دونك هذه هي لا فالور بروبر اسوسيي لهاد الفيكتور بروبر. دونك كتلقى بزاف ديال. الا بغيتي مثلا جي زد على 3 دومي 3 دومي شنو كدير؟ قلنا هي ام اش بار. دونك اش بار شنو هي ام هو هاد الانديس الثاني هو 3 دومي 3 دومي 3 دومي. بغيتي مثلا جي زد على 3 دومي موان 3 دومي شنو هو الام في هاد الحاله؟ هاد الحاله الام هو موان 3 دومي. دونك كدير موان 3 دومي اش بار 3 دومي موان 3 دونك انتم دابا عرفتوا كي كدير. ولا بغيتي جي بلس على مثلا 3 دومي موان 3 دومي شنو قلنا كدير اج بار غازين ديال جي هو هذا بوتي جي فيكس 3 دومي 3 دومي بلس 1 ناقص ام. شنو هي ام هي ناقص 3 دومي ناقص 3 دومي بلس 1 ام بلس 1. والفيكتور خصك تحضي معاه حيت هذيك ماشي فيكتور بروبر. كدير قلنا جي كتبقى فيكس والفيكتور كتزيد عليه بلس 1. هاد ام كتزيد عليه ام بلس 1 يعني ديك موان 3 دومي بلس 1 اللي هي موان 1 دومي. اوكي دونك هذه هي هذيك ام هذيك هي اش بار غاسين جي بلس 1 ناقص ام بلس 1 اللي هضرنا عليها في الاول. دونك هادشي اللي كاين في هاد الحسابات هادو. دونك التمارين غادي يبان لكم هادو كي علاش يعني غادي يبان لكم علاش هادشي هاد لي زابليكاسيون ديال هادشي كامل. اوكي كما قلنا جي بلس و جي بلس او كار. دونك دابا ديمونطرينا بان جي خصها تكون محصوره ما بين ناقص جي و جي. الا كانت جي اونتي ام حتى هي كتكون اونتي، كانت جي دومي اونتي ام حتى هي كتكون دومي اونتي. عندي 2 جي بلس 1 فيكتور بروبر اللي خصني نقلب عليهم. كي كندير نقلب عليهم قلت لكم كتحطوا اول فيكتور هي جي يعني مثلا عطيتك جي عطيتك انا جي قلت لك جي ان سيستيم مثلا جي ديالو هي 3. اول فيكتور كتحط هي 3 و ام كتعطيها جي هي 3. دونك في هذه الحاله كتعطي الام ايتيغال جي ايتيغال 3. اوكي وكتبدا تنقص 3 2 3 1 3 0 حتى توصل 3 ناقص 3 يعني ام كتساوي ناقص جي اللي هي ناقص 3. هذا هو الفيكتور التاليه. دونك هادو هما لي فيكتور ديالك دي اولا لا باز ديالك. ديمونستراسيون تاع دونك هذه الديمونستراسيون انا شنو غادي يحاول يبينو. دونك انا ما كاينش شي حاجه اللي هي مهمه بزاف. اللي مهم هو داكشي اللي قلت لكم تعرف ام فين محصوره و جي فين محصوره. دونك انا غادي ندير واحد الريكابيلاسيون. دونك كما قلت لكم جي بلس 1 اش بار كاري اي ام اش بار سي فالور بروبر ديال جي كاري و جي زد كوريسبوندون فالور او فيكتور بروبر كومان اللي هي جي ام. لي سول فالور بوسيبل ديال جي هما لي نون سون دي نومبر لي ما اونتي قلنا ولا دومي اونتي او بيان نول. تقدر تكون نول يعني مثلا شي سيست بحال الفوتون كنعرفوا بان السبين ديالو ايتيغال 0. دونك اس اولا جي بويسك ما عندوش مومون اوربيتال. دونك اس كتكون كتساوي جي كتكون كتساوي ال بلس اس. دونك ال ايتيغال 0 اس ايتيغال 0 دونك ايتيغال 0. ok pour une valeur fixée. Donc il a fixé G les seules valeurs possibles de M كما قلت لكم كاينين 2 G plus 1 valeur de M و كيفاريو ما بين ناقص G حتى G. ok et donc G et M et donc entier si G est entier. donc الا كانت M G entier تا M تكون حتى هي بحالها ولا كانت G demi entier تا M تكون بحالها. دونك نخليوها هنايا ونتلاقاو في فيديو جاي. تشاو